من بين شرايين قلبي تخرج الحروف لتندمج وتتشابك، لتكون كلمات تعبر وتختصر ما بجوفي من خواطر، ألا وهي: كيف لي أن أنساك وذكراك هي بعد الله من تساعد قلبي ليخفق. كيف أنساك وأنت من تعطيني في كل يوم أملا بأن للحياة طعما آخر، وتجبرني على تذوقه. فأخبرني كيف أنساك. ما نسيتك لا ولا لحظة نسيت، وإن نسيتك وش يعني لي سنة، شلون بنسى من على الدنيا وعين، يكفي إنك تنسي لحظات العنا. نضاق كل الكون في عيني وجيت، يعلم الله تو ما ذقت الهنا، انت كل الناس في عيني وليت، تعرف ان القلب بالحب اغتنى، من بين كل الناس في قربك رضيت، صرت في عمري مثل شوق الظنا، وانت يا عمري لا منك دعيت، جاك قلبي تسبقه لحظة هنا. ما نسيتك لا ولا لحظة نسيت، وإن نسيتك وش يعني لي سنة، شلون بنسى من على الدنيا وعين، يكفي إنك تنسي لحظات العنا. من صميم القلب يا روحي حكيت، انت في الدنيا حياتي والمنى، يا عديل الروح مثلك ما رأيت، يرسم البسمة ولو حزني دنا. ما نسيتك لا ولا لحظة نسيت، وإن نسيتك وش يعني لي سنة، شلون بنسى من على الدنيا وعين، يكفي إنك تنسي لحظات العنا. انت نور الصبح واحلام المبيت، انت اغلى من سكن روحي وجناه، يكفي انه في حضورك لا حياة، وفي غيابك كل من حولي فناء. ما نسيتك لا ولا لحظة نسيت، وإن نسيتك وش يعني لي سنة، شلون بنسى من على الدنيا وعين، يكفي إنك تنسي لحظات العنا. أداء محمد القحطاني، الهندسة الصوتية منصور أبو حامد، تقديم عبد الله المعشوق.